السلام عليكم. بعد النزال الشهير لموسى عليه السلام مع سحرة فرعون وانتصاره عليهم، آمن السحرة بالله وسجدوا له، فعاقبهم فرعون اللعين وقام بصلبهم جميعا. ولكن قوم فرعون وبني إسرائيل كانوا قد رأوا ما حدث ومعجزة العصا والتهامها لأفعى السحرة، فآمن الكثير من بني إسرائيل. ولكن فرعون اللعين ازداد كفرا وكرها لموسى عليه السلام، وكذبه في دعواه أن الله أرسله، وأصر فرعون على ادعائه أمام قومه أنه هو الإله الوحيد، وأن موسى عليه السلام ساحر ومخادع يريد خداع قوم فرعون وبني إسرائيل. وفي أحد الأيام أمر فرعون وزيره هامان أن يبني له بناء عاليا حتى يصعد إليه ويتكلم مع إله موسى في السماء ويسأله إن كان موسى رسولا أم كاذبا، وذلك استهزاء بموسى عليه السلام وخداعا لقومه، لكي يقنعهم أنه صعد إلى قمة الصرح ولم يجد أي إله غيره، وأن موسى كذاب مخادع. قال تعالى على لسان فرعون: فأوقد لي يا هامان على الطين فاجعل لي صرحا لعلي أطلع إلى إله موسى وإني لأظنه من الكاذبين. حاول موسى عليه السلام دعوة قوم فرعون إلى الإيمان بالله تعالى بشتى الوسائل، فأراهم معجزة العصا ويده المنيرة، ثم رغبهم بالجنة وبمكافأة الله لهم في الدنيا والآخرة إن آمنوا به. ولكنهم أصروا على كفرهم بالله واتباعهم لفرعون اللعين، فما تركوا لنبي الله أي وسيلة إلا أن يحاول ترهيبهم من عقاب الله علهم يؤمنون، فابتلاهم الله عز وجل بالجفاف والقحط حتى جفت المحاصيل والزروع، ولكنهم أصروا على كفرهم. قال تعالى: لموسى عليه السلام: يا موسى، إنك مهما أتيتنا بآيات ومعجزات لتسحرنا بها فإننا لن نؤمن بك ولا بربك. عندها بدأ الله تعالى معاقبة قوم فرعون بشتى أنواع العذاب الدنيوي، فأرسل عليهم طوفانا هائلا، ففاض الماء على وجه الأرض ثم ركد، فلم يعد بمقدور قوم فرعون أن يفعلوا شيئا ولا أن يحرثوا الأراضي التي غرقت بالفيضان، حتى كاد الجوع يقتلهم. وعندها انصاعوا لموسى عليه السلام وقالوا له: يا موسى، ادع ربك ليرفع عنا هذا العذاب والطوفان، وإن استجاب لك نعدك أن نؤمن بك وبالله ونطلق سراح بني إسرائيل من العبودية. قال تعالى: دعا موسى عليه السلام الله تعالى فكشف الطوفان عنهم، ولكن المشركين نقضوا العهد وعادوا لكفرهم وفجورهم، فأرسل الله عليهم الجراد فأكل الشجر والحجر، حتى أنه كان يأكل الأبواب حتى تقع دورهم ومساكنهم عليهم. فقالوا: يا موسى، ادع ربك أن يذهب عنا الجراد لنؤمن به. فدعا موسى عليه السلام ربه فكشف عنهم العذاب، فلم يفوا له بشيء مما وعدوا، فأرسل الله عليهم القمل، فأمر الله موسى عليه السلام أن يمشي إلى كثيب حتى يضربه بعصاه، فمشى إلى كثيب عظيم فضربه بعصاه حتى انهال عليهم قملا، فملأ القمل البيوت والأطعمة. ثم أرسل الله تعالى عليهم الضفادع فملأت البيوت والأطعمة، فلا يكشف منهم أحد ثوبا ولا طعاما إلا وجد فيه الضفادع. ثم أرسل الله عز وجل عليهم الدم، فتحولت مياه آل فرعون إلى دم، واصطبغت الأنهار والآبار باللون الأحمر، فلا يغترفون ماء من النهر إلا وجدوه لزجا أحمرا كالدم. فذهبوا إلى موسى عليه السلام يترجونه، وعاهدوه إن رفع عنهم كل هذا العذاب أنهم سيؤمنون بالله ويحررون بني إسرائيل، فصدقهم موسى عليه السلام. فلما رفع عنهم العذاب نكثوا العهد وانقلبوا على أعقابهم. قال تعالى:
يؤمن من قوم فرعون إلا 3 أشخاص، وهم امرأة فرعون ورجلين آخرين. وبعض الروايات تقول أن مجموعة صغيرة من قوم فرعون قد آمنت به سرا. فلم يبق لدى بني إسرائيل حل إلا أن يهربوا من فرعون وقومه. وفي أحد الأيام استأذن بنو إسرائيل فرعون للخروج إلى طرف المدينة ليحتفلوا بعيد لهم، فأذن لهم وهو كاره لذلك. فخرجوا ليلا، ولما وصلوا إلى طرف المدينة لم يحتفلوا بعيدهم، بل سارعوا إلى الهروب باتجاه بلاد الشام. فلما علم فرعون بما فعلوا غضب غضبا شديدا، وسارع بجمع جيشه وركب على فرسه وهجم وراء بني إسرائيل يريد أن يخلص عليهم. علم موسى عليه السلام بما يجهز له فرعون وجيشه، فحاولوا الإسراع بالهرب حتى وصلوا إلى البحر، فلم يستطيعوا التقدم أكثر، ونجح جيش فرعون باللحاق بهم. فلما تفاقم الأمر وضاق بهم الحال واقترب فرعون وجنوده منهم يريدون قتلهم، ظن بنو إسرائيل أن هذه هي نهايتهم وأنهم هالكون لا محالة. فعند ذلك أوحى الله عز وجل لموسى أن يضرب بعصاه البحر، فلما ضربه وقعت المفاجأة والمعجزة العظمى، فانشق البحر أمامه إلى نصفين. قال تعالى: وقومه البحر هربا من فرعون، وكانوا يرون جيشه من بعيد. وعندما عبره بنو إسرائيل ووصلوا إلى الضفة المقابلة، أراد موسى عليه السلام أن يضرب البحر بعصاه ليرجع كما كان، لكي لا يقدر فرعون على الوصول إليهم، ولكن الله تعالى أمره أن يترك البحر على هذه الحال. ولما وصل فرعون إلى البحر وجده مقسوما إلى شطرين، فاحتار في أمره: أيخاطر بنفسه وجيشه بالغرق، أم يترك موسى وبني إسرائيل يهربون منه؟ ولكن كفره وكرهه لموسى عليه السلام وقومه دفعه لأن يقتحم البحر، فاقتحم فرعون اللعين البحر بحصانه. فلما رآه جنوده قد سلك البحر اقتحموا البحر وراءه مسرعين، وكانت عيون موسى عليه السلام عليهم. فلما كادوا أن يجتازوا البحر وهم أولهم بالخروج من البحر، فعند ذلك أمر الله تعالى نبيه أن يضرب بعصاه البحر، فضرب موسى عليه السلام البحر بعصاه، فارتطم عليهم البحر كما كان، وأغلق على فرعون وجنوده، فحطم عظامهم وأغرقهم، فلم ينجو منهم إنسان. قال الله تعالى: هو هالك لا محالة، تاب وآمن على الله ينجيه من الموت. قال تعالى: حتى إذا أدركه الغرق قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين. ولكن بعد ماذا؟ بعد أن أعطاه الله كل تلك الفرص وأراه كل تلك المعجزات ليؤمن، فتكبر وكفر، فاليوم لا يقبل منه توبة ولا شفاعة. قال تعالى: الآن وقد عصيت قبل وكنت من المفسدين. وهكذا أنجى الله تعالى نبيه ومن آمن معه، وأهلك فرعون وقومه الظالمين. وأبقى الله تعالى على جسد فرعون ليكون آية وعبرة يعتبر بها الأقوام من بعده، ولا يزال جسده إلى الآن باقيا، وهو موضوع في أحد المتاحف. ولكن القصة لم تنتهي هنا بالطبع، فقد فعل بنو إسرائيل بموسى ما لم يتوقعه إنسان، وسنروي لكم قصة عودتهم للكفر في المقطع القادم بإذن الله. ومن فاتته المقاطع السابقة ويرغب بمشاهدتها يستطيع مشاهدتها عن طريق الضغط على الرابط في آخر المقطع، أو عن طريق الضغط على الروابط في التعليق المثبت. نرجو أن يكون المقطع قد نال إعجابكم. إن أعجبك المقطع لا تنسى وضع إشارة الإعجاب دعما له ومشاركته مع من تحب.
ولا تنسوا الاشتراك بالقناة تشجيعا لنا والضغط على زر الجرس، فتفعيل زر الجرس مهم وضروري جدا حتى تصلكم مقاطعنا القادمة. ودمتم بحفظ الله ورعايته.